بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أبنائي وبناتي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، وصلنا للأسبوع ال11. وفي الأسبوع ال11 معانا المفروض الأسبوع ده إن شاء الله في اختبار شهر، لذلك في الأسبوع ده مش هيبقى فيه تقييمات، أمال هيبقى فيه إيه؟ فقط أداء صفي وأداء منزلي. طيب كالعادة قبل ما نبدأ ما ننساش نصلي على النبي في التعليقات، واللي ما اشتركش يشترك معانا في القناة، وعايزين لايك وشير، عايزين الفيديو ده يوصل لكل زملائنا علشان خاطر الخير ده يعم على الجميع. تعالوا نبدأ مع بعض بالأداء الصفي. في الأداء الصفي بيقول لي اتجه الغزل في العصر الأموي إلى اتجاهين، وضحهما واذكر شعراءهما. طبعا أنا عندي المفروض اتجاهين، غزل عفيف وغزل صريح. معروف ان الغزل الصريح اللي بيصف مفاتن المرأة الجسدية، طب والغزل العفيف اللي بيصف مفاتن المرأة المعنوية، يعني بيوصف أخلاق المرأة. طيب يبقى كده أنا عندي غزلين. النوع الأول الغزل الصريح، وزي ما قلنا ده اللي بيصف مفاتن المرأة الجسدية. طب مين أهم شعراء الغزل الصريح؟ وأهم شعراءه عمر ابن أبي ربيعة. عمر ابن أبي ربيعة ده الغزل الصريح، النوع الأول. طب النوع الثاني الغزل العفيف. طب زي ما قلنا الغزل العفيف ده اللي بيصف مفاتن المرأة المعنوية، يعني بيصف أخلاق المرأة، بيصف معاني الوجد والطهر والوفاء وحبه لها. طيب مين اللي بيمثل غزل عفيف؟ دول عندنا كتير بقى. عندنا قيس بن المنوح اللي هو طبعا مشهور بايه؟ مجنون ليلى. وعندنا كسير عزة، معروف ان الشاعر بيتسمى على اسم محبوبته، مثلا نقول مجنون ليلى كسير عزة. طب وعندنا كمان جميل بن معمر. ظهرت النقائد في العصر الأموي، فما المقصود بها ومن أهم شعرائها؟ النقائد هي إيه؟ تعرفها قصائد امتزج فيها الفخر بالهجاء، يعني الشاعر يفخر بنفسه ويهجو غيره، لذلك سميت نقائد عشان في حاجتين نقيضين عكس بعض، الفخر والهجاء. طيب مين أهم شعرائها؟ عندنا ثلاثة: جرير والفرزدق والأخضل، دول أهم شعرائها. طيب مديني أبيات شعر وبيقول لي وضح الصورة البيانية، وهل يلين لقول الواعظ الحجر؟ هو الحجر بيلين؟ اللي ممكن يلين للقول اللي هو الإنسان، يبقى صور الحجر ده بإنسان يلين. طب حذف الإنسان الطرف الثاني، تبقى طبعا استعارة مكنية. الثاني بقى استنتج ملامح شخصية الشاعر من خلال الأبيات. الأبيات بيتكلم فيها الشاعر عن إيه؟ لا ينفع الذكر قلبا قاسيا أبدا. القلب اللي ما يذكرش ربنا سبحانه وتعالى كان قلب قاسي، مهما ذكر ربنا ما ينفعش معاه، مهما عبد ربنا ما ينفعش معاه، لازم القلب يكون رقيق. وهل يلين لقول الواعظ الحجر؟ لو كان يسهر عيني ذكر آخرتي كما يؤرقني للعاجل السهر. نلاحظ ان الشاعر هنا بيتكلم عن الانسان لابد ان هو يكون رقيق القلب، مؤمن، الذكر يؤثر فيه، يؤثر في قلبه. فهنا نلاحظ انه مؤمن قوي الايمان، يبقى من صفاته مؤمن قوي الايمان. طب ايه تاني؟ كثير الذكر لربه. طب ايه كمان؟
ناصح لغيره، حريص على نصح غيره. طيب حدد الاستعارة التصريحية فيما يلي وسر جمالها. واستعارة تصريحية يعني هلاقي المشبه الطرف الأول محذوف. يقول تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. هو الإسلام أخرج الناس من الظلمات إلى النور. طب الظلمات اللي كانوا فيها اللي هي الجهل، يبقى صور الجهل بالظلمات، حذف الطرف الأول، تبقى الظلمات استعارة تصريحية. كذلك كلمة النور، صور العلم اللي أصبحوا فيه بعد الإسلام بالنور، فحذف العلم الطرف الأول، تبقى برضو كلمة النور هنا استعارة تصريحية. يبقى بيقول لي حدد الاستعارة التصريحية. أنا عندي اتنين. أول حاجة الظلمات، كده صور فيها الجهل بالظلمات، والجهل معنوي، صوره بالظلمات تعتبر مادي، وسر جمالها التجسيم. طب التانية برضو اللي هي النور، وقلنا صور العلم بالنور، وبرضو العلم معنوي والنور يعتبر مادي، لأنه المادي بالنسبة لي هو كل ما ألمسه أو أراه. فهنا النور تعتبر استعارة تصريحية، والسر جمالها أيضا التجسيم. طيب تعال نشوف السؤال التالي كده. يقول زهير بن أبي سلمى مادحا: لدي أسد شاكن السلاح. لدي أسد، والأسد ده ماسك سلاح. طب هو الأسد بيمسك سلاح؟ طبعا لأ. أمال مين اللي بيمسك سلاح؟ الجندي. فهو الجندي اللي بيمدحه صوره بالأسد، حذف الجندي الطرف الأول، تبقى كده كلمة أسد استعارة تصريحية. يبقى هنا الاستعارة التصريحية في كلمة أسد، صور فيها الجندي بالأسد، وحذف هنا الطرف الأول هو الجندي. طب صور الجندي اللي هو الإنسان بالأسد، عكس التشخيص، فهنا تدينا التوضيح، وسر جمالها التوضيح. طيب بعد كده مديني جزء من عنترة، بيقول لي حدد من الفقرة دي شعور عنترة عند هجوم قبيلة طيء على قبيلته. ورأى عنترة الفرسان وهم يخرجون من الحي متجهين إلى أرض طيء. معروف إنه جيش عبس خرج لقتال قبيلة طيء، لكن قبيلة طيء خدعته ومرت من طريق آخر وهجمت على قبيلته. هو كان شعوره إيه بقى لما شاف قبيلة طيء بتهجم على قبيلته؟ هذه الإجابة هي موجودة معنا، أو كان قلبه يصور عليه ويتحرك من القعود عن القتال، لكنه مع ذلك عمل إيه؟ قاوم ميله وأصر على البقاء. يبقى ده شعوره اللي هو الجزء اللي هو احنا مخططينه. كان قلبه يصور عليه ويتحرك من القعود عن القتال، يعني كان عنده رغبة انه ينزل الى القتال، لكن قاوم الرغبة دي ولم ينزل الى القتال. السؤال اللي بعده: المؤمن مهذبة أخلاقه. معروف ان مهذبة اسم مفعول، واللي بعده كده أخلاقه دي هتبقى نائب فاعل، المعموله يبقى نائب فاعل مرفوع بالضمة، وطبعا الهاء في محل جر مضاف إليه. أما المؤمن أخلاقه مهذبة، ودايما السؤال ده اللي هو بيعكسه لي، فيبقى أخلاقه مهذبة مع بعضها خبر جملة اسمية بتكون من مبتدأ وخبر، يبقى أخلاقه دي مبتدأ ثاني مرفوع بالضمة، وبرضه الهاء في محل جر مضاف إليه. أخيرا بيقول لي حسن الخلق يجعلك إنسانا محبوبا لقاؤه. فين اسم المفعول؟ محبوبا. وفين معموله؟ لقاؤه. ومدام اسم مفعول يبقى المعمول بتاعه من غير ما نفكر ايه؟ نائب فاعل برضو مرفوع بالضمة، وبرضو الهاء في محل جر مضاف إليه لو حبيت أكمل. وبكده أحبابي نكون انتهينا من الأداء الصفي ومع الأداء المنزلي.